حسب الأرقام بتاع الجيش التونسي فما تقريبا 3000 كافيتي معناها. في الجمهورية ولا لا لا، في السرج. في السرج؟ تو عين ذهب علاش ماخذ الاسم هذاك الكل، ماخذ الاسم هذاك الكل من علي فيستولوز وطول الفيستولوز اللي يوصل ل 4 متر 60 4 متر، هذاك اللي عاطي اسم عين ذهب وريكونسونس مونديال اللي ما معروفه بها عين ذهب، وطول الفيستولوز هذيك اللي اطول واحده في المكسيك 5 متر و60، ثاني اطول واحده في عين ذهب. مع عباد ما تعرفش اللي فما الشيء هذا في تونس راه. اي يعني عرفت كيفاش متصور هي البرة مثلا ما واش في الأوروب ما عندناش هكا. سي نورم يعني انا نحس الوقت وسط قروت يقف معناها بور تو دير من الاخر معناها تيق في الدنيا من وقت ندخل الكافيتي من بعد عاود كي تعاود ترجع. دونك يعطيكم الصحة يا أصدقاء، يعيشك. ضيفتونا مرحبا. ودرتوا بينا. دونك في الآخر أنا قعدنا هوني باش دولي أول مرة نعملوا حلقة إيكولوجيا بودكاست في قلب الأرض. والله يعني في قلب الطبيعة، في قلب الطبيعة، في قلب جبل السرج. نتصور عالم السرج مزيان. كله السرج كله حفر بلايص هكا، ما خاطر لا كونستركسيون جيولوجيك هي معناها في اخر تعداد حسب الارقام بتاع الجيش التونسي فما تقريبا 3000 كافيتي معناها. في الجمهورية ولا لا في السرج. في السرج هذوما اللي معروفين معناها اللي مقيدين. وتصب المطر تحل كافيتي، تصب المطر تسكر كافيتي. معناها سي نورم الريشيس نتاع الكافيتي اللي موجوده في السرج. وعلاش هوني علاش بالضبط يعني شنو هي الحجر اللي موجود، شنو اللي خلى هو طبيعه السرج هو جبل كالكير معناها الناتور نتاعو والماء اصعب اسهل اليمون يهزوا ويفرغوا هو الكالكير معناها على باز هذه مش تلقاه كانت كالكير معناها الفراغ اللي احنا فيه تو هو الماء اللي يزد تتكون من بعد 100 سنين يعني لي كونكريسيون اللي موجودين هذوكم هما لاكيميلاسيون تاع الكالكير اللي يخليه الماء بعد ما يتعدى معناها. اوكي et donc c'est tout un univers هذا العالم نتاع الباليونتولوجي لا سبيليولوجي الاستغوار سبيليولوجي الاستغوار دونك تحت الارض ديكوفيرت مي ثم tout un arsenal technique toute une formation يعني ما c'est pas donné على خاطر نحن تو كي دخلنا لهون عملنا شويه زحف وهبوط ونصور في مغارات كبار، ثم خيوط وثم ماتريال تاع ديكور، فما ماتريال تلبسوا، فما ديكورات معناها اللي مش تسحق فيهم مثلا اللي النيوبرين اللي كومبينيزون تاع الغص باش نجم تعمل البروغريسيون تاعك كيما عين ذهب المعروفه، كيما عين ذهب اللي معروفه. فما ايكيبمون كامله لازمها تكون عندك باش تحمي روحك سيرتو، وكما الكاسك لازم يكون عندك كاسك باهي، ترش باهي سيرتو خاطر الضوء مهم جدا في الجروت، لازم يكون عندك ضوء باهي. وبعد كده نبداو نحكيو على الكارد، على لينيو، على شنو هما لي زارني يعني ماتريال تاع سبيولوجي المسكوتون للفورماسيون زي لي كونيسونس نتاعك انت باش تكون زاد تبقى اون سيكوريتي زاد كل اسكالاد يعني لازم ماتريال تشابط وتطلع شباب ماهمش فما كيلكيبون اللي يفرقوا في لي ديسوندير في الارني نفس التكنيك نفس والهم من هذا كل اللي نورم تاع سيكوريتي لازمك تحترمهم خاطر نتصور فيش حد فماش من بعد تغلط تخلص كاش. حتى الميتيو تبع سيكوريتي زاد، ميتيو مثلا في جروت عين ذهب لازمك تقرا لها بحسابها على المطر باش تعرف، خاطر هي ريفيير سو تيران، دونك لازمك تعرف اسكو النيفو نتاع الماء طالع هابط وكل. فما مطر ما فماش باش تعرف روح، باش تعرف فما دي بي نتاع ماء في الوقت هذاك مش يطلع مش ينقص منه. ثم فورماسيون واضحه يعني لازم العبد يتعدى بها باش ينجم يكون طريقه منظمه في سبيليو في تونس على القليل.
في تونس. فما جمعيات، فما دي اسوسياسيون، فما دي اسوسياسيون اللي تتعدى بهم، هم يتولوا الفورماسيون نتاعك، وفيهم معناها فيهم عباد اللي ثماش سيرتيفيكاسيون. سيرتيفيكاسيون فماش في تونس. تحب على سيرتيفيكاسيون تنجم تخرج لبرا تعمل سيرتيفيكاسيون تاعك في الكورداج ولا في السبيلولوجي ولا. اوكي. في تونس ما فماش كور معناها، فما معناها حبوا ملمومين في كور نتاع فيدراسيون التو مازلت ماهيش فعلا معناها ما فماش معناها ما نعرفش من الدولة، من نحنا من العباد اللي موجودة في الدومين تاع السبيولوجي. ايه سيرتامون على خاطر اللي فهمته ثم عباد مغرومة وثم عباد مهتمة. فما برشا عباد مغرومة، ومعناها فما زادة برشا عباد كي ميتريز معناها السبيولوجي بيان معناها في تونس. فما في زغوان، في بنزرت، في جابس معناها دي كونيسور، ما همش معناها ما نحكي على عباد معناها فاهمين فاش قاعدين معناها، وينجموا معناها يعطيوا لي سيرتيفيكات هذوكم اذا كان يتوفر كور معين معناها. اي جيماجين ساسري محلاها لو كان ثم هكا سيكل دو فورماسيون على سبيليو على حديثك انت والعباد تنجم ان كادر واضح، فهمت؟ كادر اللي جوريديكمون جوريديك واضح ومعها اكاديميك زاد يتبع يعني، على خاطر ما في الاخر ثم دي نوسيون دو سيكوريتي، ثم كورديناسيون بينات ما نعرفش لي زوتوريتي ان كلكو سورت. كان باش تدخل انت مثلا في عين ذهب موا ثم العباد تعرف راهو ثم شكون الداخل. اي تتعدى بالديبوزي دوموند نتاعك في الغابات، والغابات من بعد هي تبعث للولايه معناها اللي يهم الامر مراجع النظر ولا الحرس ولا خاطر زاد عين ذهب عندها وقت معين باش تدخل لها دايور اللي احنا في ديبي جانفي تتسكر عين ذهب ترجع. كان في ايش معناتها تتسكر؟ شكون يسكر؟ بار ميزور دو بروتيكسيون لي كولوني نتاع لي شوفسوري اللي مش يدخلوا في فاز ديبرناسيون في الوقت هذاك. تما سيستم تاع باب يعني؟ لا معناها معناها ان شارت بينات بعضكم انتم بيننا احنا والغابات والفلاحه معناها في تفهمنا اللي في الوقت هذاك بار ميزور دو بروتيكسيون للي شوفسوري اللي مش يدخلوا فاز ديبرناسيون تسكر عند لي فيزيت تسكروا للعباد ما بين ديبي جانفي المارس ما عادش فما دي فيزيت لعين ذهب ولا بيان معناها عندها الحق الغابات في الحاجه هذيك معناها. اي بيان سور هي ديجا معناها كلاسي رمسار عين ذهب معناها زون يميت ما في باليش ما كلاسي رمسار عين ذهب زون يميت. ذكر أول مرة في بالي ثم زون يميت تحت القاعة يعني في تونس. هي ريفير ستيلين. وعين ذهب مش بعيدة على عين ذهب نحكيو على 2 كيلومتر. تي في الحومة يعني. في الجبل في نحكيو على في الجبل ما بين ساعة وربع وساعة ونص الريتم نتاع العباد. ما فماش كان عين ذهب راهو في السرج فما عين ذهب فما المينا فما الجحفة فما بير الذهب فما معناها فما اللي كافيتي صغار هذوما معناها للعباد اللي مش تشوف معناها تو عين ذهب. علاش ماخذ الاسم هذاك الكل؟ ماخذ الاسم هذاك الكل من علي فيستولوز وطول الفيستولوز اللي يوصل ل 4 متر 60 4 متر هذاك اللي عاطي اسم عين ذهب وريكونسونس مونديال اللي ما معروفه بها عين ذهب. وطول الفيستولوز هذيك اللي اطول واحده في المكسيك 5 متر و60 ثاني اطول واحده في عين ذهب. عين ذهب راهو يجوها دي سبيليولوج من العالم الكل يعني. اما بالنسبه مثلا للعباد العاديين معناها واللي مش معناها ما انت مش تشوف العالم هذا اللي تحت الارض معناها مش بشرط هي تمشي لعين ذهب. اي بيان سور الاستغوار في المطلق يعني تدخل تحاول تشوف معناها دي كافيتي منها دي كافيتي اخرين انت مش تشوف العالم هذاك اللي تحت الارض كسوا في عين ذهب ولا احنا نقصوا اللي فيزيت العين ذهب. دونك انت ماكش مش دخلت باش تشوف الفيستولوز اللي هي في اخر سال اللي بك دخلت لها كان بعد 4-5 سوايع بالله. فصالي انا هما الاهم المراحل في عين ذهب باش نجوش نستخايل انا هكا على خاطر سمعت برشا حديث. دونك كي تدخل لازمك تهبط اللوطه ومن بعد كيفاش لا
هي واد، كانك باش تمشي في واد معبي بالماء بيان سور، فيها احجار، فيها تمشي في الماء، توصل في الماء في الماء هي ريفير يروح النيفو يطلع يهبط يطلع يهبط كل مرة النيفو. كيفاش. دونك يخلط الماء يخلط النيفو. ساعات يخلط لنا فما دي بارتي يخلطوا لنا البلاص هذه الاس كي تبدا مطر كي ظل فما دي بي فما مطر فما واحد معناها تنجم حتى كان خشمك تخرجوا باش تتنفس. الاس اللي هي معروفه الاس يعني الاس هي فوق تاع اس فورما تاع اس هي اللي تفرق ما بين سبيليولوج وماتور معناها تفرز. بعد الاس يولي نيفو اخر، بعد الاس تولي حبولات ايوا على حبولات على انستالاسيون تاع يعني هبوط. لا طلوع وهبوط. طلوع كل شيء موجود في المشي، طلوع في الرجوع هبوط. اوكي تولي بالحبل. ومن بعد السالة الكبيرة اللي يحكيوا عليها اللي فيها لي فيستولوز ولا هي اخر سال ما نعرفش يعني نتاعك الممو هذاك نتاع محمية هذيك ورزمون جاو في اخر سال اللي فيستولوز هذوك. خاطر انا ما نجمش نتخيل شنو كان ينجم يصير لو كان جاو في 100 متر والويله نتاعي نذهب. هو ديجا الاس حسب ما فهمت ان بروتيكسيون ناتوريل صحيح، خاطر مش اي واحد ينجم يفهم شتم غادي ويغامر باش يتعدى الماء على الخاطر اللي فهمته يطلع ويهبط في اي وقت ويعني ابروندر اون كونسيديراسيون. يلزمك قبل ما تعمل التاكا بتاعي الميتيو لي ديتاي هذوما الكل تاخذهم اون كونسيديراسيون بار ميزور دو سيكوريتي. خاطر لا قدر الله يصير لك اكسيدون بعد الاس ما ليفاكياسيون مش تكون معقده برشا، اصعب ما فما معناها في لي زوبيراسيون تاع سبلي سكور. انا ما نجمش نتخيل قديش نجموا نلموا من سبيليولوج في تونس باش نعملوا العمليه هذه كمان. يعني باش تخرج واحد بليسي في سيربونتان هكا يدور مش تكون موبيليزاسيون تاع برشا عباد فوق ال 100 150 ومعناها مش تاخذ برشا وقت. ان شاء الله ان شاء الله ما صاروش هكا كبسات. ما نعرفش انت مثلا حضرتش مره على كبسه ولا ستريس ولا نتاع العبد الاخر؟ انا لا، اما اللي قدامي مثلا بانيك فما عباد تجيك بانيك من البرد يعني. ما نحكيوش على الكوستروفوب، نحكيو على حتى البرد يعني كي يبرد يبانيك ما ينجمش يجري روحه ما يقولش راني انا مانيش بردان ولا هو في المخ راه الحكايه الكل فهمت. النيفو نتاع الماء زاد ما انا صارت لي يعلى مع مهدي التنوبي وخليفه ما ناتاكي معناها وفي الرجوع طلعت دي بي بتاع الماء في الاس طلع معناها نحكي ولا معناها مش معناها كاريمون كان خشم باش تتنفس وكاو لازمك تفعده. وهو في الوقت هذاك معناها كنت قبل بنهار ولا بنهارين فما مطر به صبت خلطت من بعد نهار بزهرنا خلطت بعد ما تعدينا احنا الاس. يعني سي امبورطون باش تشوف الميتيو في وقتها والايامات اللي قبل بيكو معناها كي من بعد في الرجوع ورزمون معناها العباد اللي موجوده وقتها كلها متريزي سبيليولوج معناها هو عطيك ما تدخلش في حالة بانيك. معناها هو ذاك شنو اللي ينجم يخليك في اي سبور كان مش كان وسورتو هون في سبور اللي فيه الاكستريم في سبور مونتان ثم برشا منه مونتال. اما السنساسيون اللي تنجم تعيشها انا كي نعمل اتاك نتاع اي جروت نحس اللي الدنيا لبرا حبست وقفت معناها تستنى في انا اللي نخرج معناها كان دخلت بالسبت ومش نخرج بالحد حتى كي نخرج نهار الحد راهو نهار السبت هذيك كان مش نهار الجمعه معناها ما عادش يعني حتى شيء لبرا ما لا مشاكل في البلونجي سوماري بالضبط. كل ما هو لوجيستيك كل ما هو لي ميزور سيكوريتي الوقت تنسى روحك زاده. فما ديسبلين وحدها البلونجي سومارين في الجروت فما في العالم ديسبلين وحدها وتكنيك واحده اخرى معناها لي جروت اللي تحت الماء يظهر لي فواديس صعب واللوجيستيك حتى البيبز لي زانستالاسيون تاع البيبز الغاز كل دبوزه وحدها الانستالاسيون تاعها وحدها ما همش اكوردي مع بعضهم كيما ذكر يعني كي تصير لك مشكله في دبوزه
تستعمل توحل ولا حاجه ولا هذه مش موجوده راهي في تونس. اي نتصور مش العباد. اما يعني هو شوف مرة- كديسبلين موجود كديسبلين هي موجود. العالم. نحن راهو عندنا في الميديتيراني على القليله عندنا لي زابيتا سومبر، لي زابيتا سومبر اللي موجودين دي جروت تحت أي. ثم برشا في زنبره، وكانوا يقولوا لا قبل ولي. الفوك موان قالوا ارجع، ما هو نورمالمون انقرض من الميديتيراني، كان يدخل غادي ويعشش ويقعد دونك هكا دهليز دغاغر أي. فهمت محلاهم. عالم اخر زاد. اي سي امبرسيونون. شنو اللي نحب نعرف انا لو كور دو ميتيي، كان نجم نقولوا له كور دو ميتيي، يعني العالم المهني نتاع سبيليولوجي في تونس كيفاش تتصوروا ينجم il se développe؟ اعطيني انت نرجس رايك من بعد انت فاخر. حتى نفهم سؤالك صح. كيفاش نجموا اون اميليور، كيفاش نجموا نحسنوا من العالم نتاع سبيليولوجي، مش كسبور كهو ما كوم اون اكتيفيتي اللي العباد يا دي اكسبير اللي يخدموا فيها سون دي ان برودوي ايكو توريستيك، ان برودوي دو ديكوفيرت. يعني ما نعرفش في تونس ككل حاجه ايكو توريستيك نصوركم حتى الفوق في الدومين تراوها ما ثماش ان كادر واضح، سي كل واحد يدز بالانرجي نتاعو فهمت. سبيليو سي ان بو سبيسيال على خاطر ثم ان كادر. دونك كيفاش نجموا ولا كيفاش الكوميونيتي نتاع لي سبيليولوج في تونس يدزوا اكثر في الاسبي سوسيو ايكونوميك ولا بروفيسيونيل نتاع الميتشي، يحاولوا كل واحد يعرف بالمنطقه نتاعو ساعه. خاطر احنا ان فوا عرفنا مثلا عين ذهب سي بون خذيت حظها الحقيقه في العباد الكل تعرفها. فما ديجرات اخرين اللي هما ساهلين اكسيسيبل للعباد مش كيما عين ذهب، وينجم فامي صغير عمره 6 سنين نجم يدخل جرات ويكتشف العالم هذايا، ووقتها ينجم يتغرم هو الصغير هذاك فهمت تغرمه. احنا نبداو هكا بتصاور العباد نوريوهم نسهلوا لهم نعملوا لهم هكا لي سورتي هكا كي يجيو بحذنا للدومين باش نشروهم من الاخر نشروه باش يدخل ويشوف، وهو هذاك بيدو يعاود يحكي عليها يحكي للعباد ويعاود سيرتينمون خاطر حاجه جديده بالنسبه له يعني يحكي صحيح يحكي وغيره يجيب شويه بشويه. هي راهي شويه بشويه تولي تتعرف ويتعرفوا تتعرف المنطقه كامله سورتو. شكون اللي يعني في تونس قداش عندنا من اورغانيزاسيون ولا من سوسيتي ولا من اشخاص دي سبيليولوج يعني ديما عندي مشكله مع اللوجات هذوما كل مره اللي كيف ما قلت لك يخدموا ولا عندهم توجه مهني في العالم هذا. بس ثم عباد اخرين ثم دي جروب اخرين يهزوا ويخرجوا ويوريوا بلايص دي جروت في تونس. فما برشا فما نحكيو على ليزاسيون يكون في 12 معناها فما نتاع صفاقس رادس زغوان بنزرت مي دي اسوسياسيون اغلبيتهم دي اسوسياسيون وفهم دي سبيليولوج معناها باين معناها كبار اون تيرم دو كونيسونس دو سافوار فير. ما عرفش نحبش نسمي برشا فما مهدي التنوبي غسان يعني ملوحي حمد غلاب دندن عبد السلام جابس انور بن يونس عاد فجنان ما فما برشا معناها سامحوني كان نسيت محسن خمار فما برشا معناها هذو معناها نحكي على العباد عبد الرحمن شقشوق عباد الميتريز بيان معناها السبيدولوجي وينجموا يعديوا لي سافوار فيهم تاعهم ويعملوا دي فورماسيون. وهو سبيدولوجي خذت وقتها برشا كسبور في تونس باش تتطور يلزمنا كور معناها يلم العباد هذه الكل اللي تحت تلم تحته العباد باش نجموا نطالبوا بحوايج وباللي سيرتيف من بعد واللي يعني علاش العباد تخرج لبرا باش تعمل سيرتيفيكاسيون باش ويلزمها تخرج ابار سبور كسبور معناه حتى اللي فوتوغراف لي زاماتور اللي يصوروا معناه تتربط بحاجات اخرين يعني لي جيولوج لي بوتانيك معناه هذوما راهو معناه
يلزمهم هو يدخل باش يصور تحت الارض ما يلزم يميتريزي التكنيك هذيك نتاع الكورداج ما كيف اللي يعملوا جيولوجي زاد معناها باش يفهم زاد راه معناها كي تدخل في جروت راه معناها سورس نتاع معلومات كبيره برشا على عمر الارض على حقبه معينه نتاع الارض على عمر الجبل على عمر انا سيرتان مومون سي ان باساج ان فيت نقول عليك انت قاعد تعلم في ان اوتي ولا تكنيك باش تخدم خدمتك ولا باش توصلك الحاجه في الدومين نتاعك معناها كان تصور كان جيولوج كان ما نعرفش اي سي فري كو النوسيون تاع الكور دو ميتي مهمه يعني لازم لي زاكتور اللي مهتمين ولا يشتغلوا على ديسيبلين يتلمدوا بطريقه او باخرى بور كري بلوز موان كادر يعني ما باش ينجموا سيام بليدويي سيام ما نعرفش انفورماسيون سيا حاجه نورماتيف اللي تعمل فرد وقت بور بروموفوار زاد يعني نحن في تونس نتصور هانو صوف دي كا هكا ان بو بوز ان بو هكا تطلع حاجه في الميديا ما عندناش حاجات هكا qui pousse vers une médiatisation une communication continue على l'univers هذا soit sport aventure soit l'aventure terrain soit ما هو العبد ديما يقرا الخايب قبل به مثلا باش تحط صغيرك تقول كانت تصير اكسيدون كان مش يقول هاي فازي خليه يتعلم فما يعني نفوا عبد يميتريزي في الحاجه هذيك في السبور هذيك سي نورمال باش تطمئن فهمت اما ماكش تعطي الواحد ما هوش كونيسون يعني باش تعرف اللي هو سبيليولوج في الميزور نتاع سيكوريتي الكل باش يحتاط دونك انت تطمئن وتغرم صغيرك كيما البلونجي كيما ما نعرفش الاسكالاد كيما لي سبور هذوما لي سبور اكستريم كيما البسكليت انت تقول البسكليت يتيح طفل صغير يتضرب كي واحد يعقد ديما الحاجه الخايبه تصير ما يولي ما نقدموش هذيك البيولوجي سبورك اللي تنجم تكبر معاه معناها حتى في 60 سنه و70 سنه تنجم تبقى تعمل بيولوجي تكبر العبد في مخه في الميتريز نتاع روحه ونتاع الخوف نتاعو بدلت لي حياتي كريمون معناها بدلت لي كريمون تخمامي حياتي حاجه قبل السبيولوجي وباس بيولوجي حاجه واحده اخرى وساي تولي برونشي في الحاجه هذيك في الغرام هذاك تولي تدور العالم تلوج هكا على الجروب ما عادش تعدنيك انا حتى نشوف حاجه صغيره نمشي ندخل فيها نشوف شنو نجم معناها خايفش عالم واحد اخرى خايفش الجروت معناها مش تهزني ما وتكتشف حاجات اخرى الجروت سي نورم يعني انا نحس الوقت وسط الجروت يقف معناها بور تدير من الاخر معناها تقف في الدنيا من وقت ندخل الكافيتي من بعد عاود كي تعاود ترجع زيد ريت المشكله فما عباد ما تعرفش اللي فما الشيء هذا في تونس راه يعني عرفت كيفاش متصور هي البرة مثلا ما واش في الاوروب ما عندناش هكا وهم تلقى يقراوها الصغار يقراو في الحكايات هذوما ما عندناش تحس ناقصه في المخيله نتاعنا يعني المعلومه مش صحيح انا ما كنتش نعرف مثلا قبل اللي عندنا شوفزوري في تونس عرفتها بالسبيولوجي وعرفت الامبورطونس نتاع الشوفزوري في حياتنا الامباكت نتاعو معناه اللي احنا دوروا في السيكل دو في نتاعنا نتاع اللي احنا نستعملوا في دي بيستيسيد معناه للزنسيكت وللوشواش وما نشترع شنو اللي يورك الشوفسيري يكفي ما بين 3000 و 4500 انسيكت في الليله يعني اقوى من اقوى بيستيسيد نجم تصنع البشريه هذه واللي احنا تو نحاربوا فيهم الشوفسيري باللي بيستيسيد هذوك اي سي دوماج معناها احنا رانا مصرين معناها الى الراجل الحاحا ان ندمروه الكون هذه معناها هذوما من الحوايج معناها سبيولوجي في حد ذاتها راهي تعال تهزك دوتر يونيفير معناها لوميليتي لا غراتيتود حتى العباد اللي تقابلهم فما برشا ريشيس معناها بينك وبين العباد
تي انا نحسها اذا تغطس في الارض سي كوم سي تسلم روحك ثم لاشي بريز يعني فيها دونك فورسيمون تحس بالمينياتور نتاعك فهمت انت قديش حاجه في صغيرة. اي حاجه تنجم تعرفش هاك تشوف واحنا يتسمى في سنه هذا صغيره ما بارابور. نعرفش 5000 سنه هابطه هذيك الوقت يوقف كيف ما قلت يعني قدام الوقت الى ديفيرون هوني تغزر تبروجيت في حاجه ومازالت تتكون راهو مازال مازال احنا كونتينيو 66 مليون سنه. الحقبه الاحفوريه الثالثه هذه اللي تكون فيها جبل الشين اطلس بصفه عامه 66 مليون سنه. معناها احنا ما نجوش رمشتعين واللي هي في تاريخ الكره الارضيه 66 مليون سنه. وتاريخ الحقب الاحفوريه هذه من اقصر معناها اللي قبلها بالضبط 180 مليون سنه. احنا جينا في سكوندا الاخرى بدينا الباكت اللي خليناه اقوى من 66. ما احنا ما عندناش كلان دوي على الارض هذه وعملنا فيه ما يتعملش. اي ما قد ما نتسائل قد ما نبهت ما نفهمش ما سي ان ديلام تري ميستيك يعني ما تجعلوا فيها من يفسدوا فيها يعني في الاخر ديما تعاود ترجع لحاجه غادي فهمت سيت كونسيونس سو ليبر اربيتر اللي تخلي العبد يعمل اللي يحب عليه avec la conscience de ses faits دونك تخليه بتتر حاسين بريف موضوع اخر. باهي باش نرجع للحاجه جوست هكا بفضول تصور لقيت هكا حفره جديده ولا دغراره جديده باهي كيفاش ولا انا هما لي تكنيك اللي تعملهم ولا كيفاش الاستراتيجية اللي تعملوا في راسك باش تكتشفها؟ سا ديبون كان بوي معناها مش هوني مثلا تدخل غادي كيفاش اسكو ثم بلايص يتنحى على البروغريسيون فصل الجرود في حد ذاته معناها مش كيما مش تدخل معناها في حاجه اوريزونتال كيما في حاجه فيرتيكال معناها فما حوايج مش تركب معناها بارميزير او حاجه مش تعمل انستالاسيون تاع الكورد تلبس ماتريال باش لا قدر الله فما شيوت انك يعني كي تدخل تلقى حفره ناتشورالمون توقف تقول هذه لازمني نعمل لها رونفور نتاع كورداج تعمل لي زمراج نتاعك نيسيسير وتثبت يعني من الحجره باش تشد حجره ولا شجره معناها فما ساعات تعطي ثقه في شجره اكثر من حجره احنا بقينا شفنا وين واصل هابطه 8 و 9 متر تحت الارض تلوج معناها تعمل لي زمراج نتاعك نيسيسير كاسك فيوش حديث الضوء تبدا تعمل في البروغريسيون نتاعك بشوي بشوي. باهي واذا لقيت روحك في هكا بلاصه نقولوا بيت كيف هذه كيفاش نجم تزيد تقدم؟ نشوفوا اللي فاي اللي موجودين كان هي تخدم مثلا بالماء نشوفوا الماء وين ماشي معناها ونشوفوا ولا التراس نتاع الماء كان بقات معناها وين ماشيه وما غادي مش تبدا الفوي معناها تبع الماء تبع الدينيفلي يعني معناها وين تنجم بوسيبيليتي كونك تنجم تعمل بروغريسيون في الجروت هذيك وتنجم تهزك معناها عند ذهب ملو كانت 400 متر تو نحكيو على قرابه 4 كيلومتر. واو بشوي بشوي معناها ما جاش كل شيء فنحكيو على 40 سنه تو. اوكي يعني تقدم بشوي بشويه وتحاول تشوف ونتصور ثم برشا ما نعرفش بريدونس اي اكيد معناها راهو لازمك تبقى زاد سان يسوف معناها تدخل هو في الاخر يبقى غرام معناها صحيح معناها اما زاد كيما تدخل كيما تخرج لاباس معناها. والكومونيكاسيون مع العالم الخارجي كيفاش؟ هو في العاده قبل كل اتاك نتاع اي جروت معناها يلزم فما شكون في بالو بيك اللي انت ماشي للجروت هذيك معناها كسوا تعلم الصولات تتعدى المركز الحرس مرجع نظر تتعدى الغابات بخلاف هذا من كل معناها تحاول تشوف الكوميونيتي نتاعك من السبيلولوج يبدا في بالو بيك اللي انت ماشي للبلاصه هذيك للجروت هذيك وعندك انترفال دو طون تاع دخول ونتاع خروج اللي من بعده هو اذا كان انت ما خرجتش ولا ما تحصلش عليك شي يبدو هما في مثلا لا قدر الله في اللونسمون تاع اوبيراسيون تاع سبيدو سكور ديجا هي حتى الحمايه المدنيه ديفلوبت كور نتاع سبيدو سكور ذكر عملت ايكيب جو كروا كاسكيمون كان الحمايه عندها كور نتاع سبيدو سكور وكان ثم دي سبيليولوج في تونس اكسبيريمونتي يعني النومبر نتاع
سبيليولوج في تونس مازال ضعيف. اوكي معناها راه كي نحكيو مثلا على ديزوبيراسيون تاع سبيليو سكور يصيروا في العالم، راه ساعات يموبيليزو معناها 200 و 300 سبيليو سكور 300 الطبيب سبيليولوج، تصور الجيولوج سبيليولوج، اللي كل يهز واحد السيفير سبيليولوج، آه. اللي يعمل رافيتايمون سبيليولوج، اللي يعمل لوجيستيك، ليكيب البرا اللي تتبع في البروجريسيون تاع كل واحد وين وبلاصتو وين في الجروت، وهذا الكل عنده شكون يعوضوا البرا معناها دوبل ديما يعني. تبدل معناها ديما إيكيبا دوبل دوبل. اي على خاطر ساعات ديزوبيراسيون الليل. يقعدوا بالجمعة 24 بالأيامات. 3 أيام. بالجمعة بالعشر أيام معناها ديما تبدل العباد على بعضها، وديما فما شكون يتبع معناها، راه فما شكون شاد تابلو بور ويعرف كل واحد وين موجود في الجروت في الوقت هذاك معناها. لا هرج ان شاء الله ما يصير شيء في تونس. في تونس يصير حتى ما اكسيدون. صارش نحن اوبيراسيون ريل دو سكور. لا عملنا دي اوبيراسيون بلانش، بلانشي. عملنا دي فورماسيون مع دي زيكيب من اسكتلندا وقتها ترافير لاريز نتاع زغوان، لمت العباد الكل وقتها، وعملنا 2 ولا 3 اوبيراسيون، وعملنا اوبيراسيون كبيره وقتها في الامين خدات نهار كامل. في سليانة في جبل السر. معناها كانوا قبل دي انيسياتيف من النوع هذوما تعداو الكل وقتها بالاريز تاع زغوان. مشكورينهم في الحوايج هذوما في الوقت هذاك، عملوا 3 ولا 4 كله كلموا فيهم العباد الكل اللي في تونس، ماهوش نمبر كبير هو في الوقت هذاك 50. اما ستي نيسيسير معناها باش تلم العباد، باش لا قدر الله اون كاد بزوان فما عباد حاضره معناها خدمت مع بعضها موجود. دونك انتوما بينات لي سيرفيس اللي تعملوهم في دومين سيرج سي لي فيزيت نتاع لي جروت. تاع الجروت برمي لي زاكتيفيتي اللي في الدومين. داكر. هو كيف ما قلت لك باش نوريو الغرام نتاعنا للعباد، خاطر حاجه سهله قريبه، وخاطر الحقيقه عين الذهب فيها نيفو معين لازمك تكون عندك باش نجم دخلت لها، باش نجم تدخل لها ساعتين في وسط الجروت مش شويه. هذه جروت نشوفها سهله كإنيسياسيون، سهله على الاخر، نجم تكتشف بها فيها برشا حاجات. وكهو بس هر جاتنا بحث الدومين، الجروت هذه اكتشفناها بحث الدومين وجاتنا مسهله كيما حاجه مزيانه برشا. جو كونفيرم. واحنا زدنا في الفيزيون تاعنا ماذا بينا معناها اي حاجه تسمح لنا باش نقصوا لي فيزيت نتاع عين الذهب ماشيين فيها، معناها اذا كان هذه الترناتيف واحده باش تنقص علاش ليه. توت فاسون اللي فهمته انا هوني نلقاو اغلبيه الحاجات اللي نشوفوها في لي كونكريسيون اللي موجودين في عين الذهب موجودين في اي جروت. هوني ثم فوليوم يعني عندنا 6 متر 700 ما اكثر. فما برشا دي كافيتي في السرج ومزيانين، راه معناها نحكوا على الجحفه راهي جروت مزيانه اسمها الجحفه في جبل السرج زاد. بعيدة زادة شوية مش قريبة على جروت لامين اللي هي من شيرة الوسطية، زادة جروت كبيرة ومزيانة. ما عندناش جيد في تونس تاع لي جروت الكبار. جيد هما السبيليولوج ما حتى اللوكو ما يعرفهمش من داخل. جور جيد وفي كل واحدة كيفاش المورفولوجي نتاع لي شامبر والثنيات. جيد هذاك توبو نتاع كل نتاع بليزيور. ما فماش جيد ما فما دي توبو موجودين. يقولوا عند ذهب فما توبو نتاعها، المينا موجود توبو نتاعها، الجحفة ما جاش قدامي ما نعرفش موجود ولا ما في بالي موجود. لازم نخدموا عليها زاد الحكاية بروجي يعني تعمل أتلاس دي جروت في تونس اللي معروفين الكبار. بارتاج نقص برشا، بارتاج انفورماسيون تونيزيان ناقص برشا في البارتاج تاع الانفورماسيون تاع لي توبو ناقص برشا. نجم نتصور خاطر المعلومة منين باش تاخذها انت؟ مثلا باش تمشي للغابات باش تقول اعطيني معلومة على لي جروت، معناها حتى الغابات اللي توبو اللي عندها قدام، معناها اذا كان احنا عاملين توبو جديد وما مديناهوش للغابات ما يتحينش. اي لكن انا نعمل بروجريسيون في ستجروت وما نمدوش الدوكيمون هذاك للغابات، معناها
معناها شكون الكوري اللي موجود تو تنجم تتعامل معاه ولا انا نجم ناخذ ما عنده المعلومات الغابات. معناها انا كي يجي عندي دوكيومون ولا عملت بروغريسيون في جروت ولا لقيت جروت جديده وما عطيتش لي كوردوني نتاعها للغابات معناها تي معقده اون بلوس ثمك الاحساس نتاع الاكتشاف تشوف تكتشف حاجه تحس ثم حاجه منك فهمت غادي انت حليت الثنيه هي انت هذيك تنجم توثقوا معناها في الدوكيمون اللي مش تمدوا للغابات ما باين شكون اللي مد الدوكيمون معناها اترافير لاسوسياسيون فلان الفلاني فلان الفلاني او تعطي لي ميزور نتاع معناها كيفاش الكوردوني جي بي اس نتاع الجروت بارتاجيها مع الناس الكل. اي يعني كي احنا ما عندناش كوري لما معناها على الاقل مرجع النظر نتاعي يكون كوري. هي ما لازم حاجه تخرج من عندهم هما على خاطر ولا ظهر ليدرشيب فين بتتر هيز ميسينغ سيكو يعني ان ترافاي واضح دانفيتي لي كونيسور لي سبيولوج باش تحاولوا فوالا ميزاجور نتاع لي كونيسونس وكل شيء ولانسي بوتيتر دي زيكسبلوراسيون وكله يتخدم ويكون دون الشفافيه يعني بعد باش يخرج حاجه للعموم. حتى كي نخمم انا هكا لازمها هذه تكون مربوطه بوتيتر علاش ساعات في الكلام تاعنا نحن في تونس ساعات ما تعمل حتى شيء خير من اللي تعمل حاجه نص الباس صحيح على خاطر باش تعمل هذا سي باش توريهم العباد دونك باش تعطي امكانيه اكثر للزاكسيدون العباد باش تمشي دونك لازم تلينكيها يعني استراتيجيه واضحه انتوراج واضح ايكو توريستيك يعني الجروت الفلانيه هذه لاكسي لازم يصير سولون سيت كونفيغوراسيون. عندك هذوما دي سبيليولوج اغري من عند الوزاره ولا من عند البلاد باش ينجموا يهزوكم غادي اي مالوريزمون مازال ما عندناش حتى في الاركيولوجي ما عندناش. اذا نتذكر دوكيمون مره جاي في يدي خادمه كمال التونسي خادمه كمال التونسي وخدم على حاجه تشبه هكا على في الإيكوتوريزم اللي كل بلاصه معناها خدم على نذكر وقتها الدوكيمون على النورويست كل في كل بلاصه شنو السبيسيفيسيتي نتاعها واللي قد لكم نتاعها باش تكون تنجم تتعدى بما فيهم عين الذهب بشنو لي اسوسياسيون حط لي اسوسياسيون تاع سبيولوجي وحط العباد اللي موجوده لنا وعطاها الهوستي معناها ما جو كروا خدموا طلب من الغابات وانا لقيته في الغابات تحصلت عليه من الغابات تاع ولايه سيريان يعني الدوكيمون هذاك انا جاي موجود عند الغابات وعطاته لي معناها وخدمه كمال التونسي معناها بارطاج حاجه كيما كيك خدم على النور ويست الكل. تي ينكر دي بريب دو ترافو فهمت لازم كله في سلسله وكل شيء واضح اي لا اونفان سو سون لي جون دو دومين موجودين معناها نقصد معناها اللي شنو السيمان اللي بيناتهم كيفاش يتلمدوا في هكا فيزيون بتتر واضحه اكثر وا سيدي بالتوفيق يعطيكم الصحه عايشك. انا هكا شرهتوني باش نحاول نعمل على القليله مره في 3 أشهر فيزيت نتاع جروت وانا نرجع لكم انتوما نعرفكم انتوما دونك عين ذهب ولا اوتر عين ذهب تتر ليفل واحد اخر مي معليش لا يعني نحب الاسكالات ونحب الجبل نفس الشيء ولا نفس نفس الغرام نفس الاحاسيس وبلوس ثم ان سيلونس تعمل ميت احنا من الحوايج مثلا اللي نعملوها ان نطفيو الضوء ونبقاو دقيقه ونص معناها وصينوس معناها حاجه عظيمه زين انت ونفسك عارف ونفسك تحت الارض معناها عملوها برشا في عين ذهب طبعا انت بعد ساعه ولا ساعتين ماشي في عين ذهب داخل تحت الارض كالم ابسولي سي امبورطون سيلونس. تعرف ثم روتريت مديتاتيف اسمها الفيباسانا. الفيباسانا 10 ايامات من غير كلام وما هيش سهله ما هي سهله هو دقيقتين ولا 3 ما هيش سهله حتى تعرف يعني حتى وحدك تحكي يا ودي واحد فهمت هكا يعملوا مواضيع ويقعدوا طاوله وكراسي
ميرسي الفيزيت عايشك. هذه، يعطيكم الصحة أصدقاء. عايشك. ربي مرحبا يحفظكم. بك. عايشكم. عايشك.